قصيدة الربيع بقلم عمر خالد محمد مطابق. هز الربيع دمعا بعين المستهام، وتركت رياح نسيمه ديار الابتسام. دقت دق نبض قلب إيقاع أنغام. خط قلمي حينها شعرا له أحلام، أحلام قلب دق أملا ضد يأس من ظلام. بين أزهار الربيع رقى لحبيب له غرام، قاص عنه بعيد لا يصل إليه قطار أو ترام. فكيف الوصول إليه أيها القلب الهمام؟ قال أيها الربيع احملني إلى حبيبي بسلام، أو ابعث برسالة مع نسيمك تقرئه السلام. سأل الربيع متى تسكن نار هذا المستهام. جاءنا الربيع الطلق وكله جمال، يمشي متبخترا بين السهول والتلال. يكسو الحقول زهرا ويجري مع الشلال، يكسو الحقول زهرا ويجري مع الشلال. يفترس الأرض نهرا ويمضي بين الجبال. قد ملأ الثمر نضرا وألوانا من خيال. يغمر الأرض جمالا فابتسم لها الهلال. يطير العصفور فرحا والنحل في الحقل جال. يحيل الرحيق عسلا ففرح لذلك العسال. الأطفال في الحقل تمرح والعين امتلأت آمال أن يظل الربيع دوما، وهذا من ضرب المحال. هذا الربيع لا يدوم أبدا في جنوب أو شمال. دام الربيع نعمة تشرق الشمس وتزيل الغمام. شكرا.